نافعا ونقول بالتباجات الخالصة والصلاة الموصولة. الله يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافره على باب عزته تحت رحمته شيء من الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل إليك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمد رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل الأرض دعوتك الشاملة الأبي الأكبر المحبوب المخصص بشأن الأفرح في كل موطن من مواطن القرب مظهر قاسم ذلك في عبادك وساق كؤوس إرشادك لأهل بلادك سيد الكونين وأشرف الثقلين عبد المحبوب الخالص المخصوص لتباجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ولحضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم التجاه هذا النبي الكريم ونتصل بشرف مقامه العظيم أن تحفظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلبتنا في جميع رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وأن تتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين في طريقك بعين من السالكين وحق شرعته من الأمين ولأحدك من الحافظين. اللهم إنا نعظم في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وزن جبلة هي وسيلة لك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به النبيين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران ومسيء بالعسان وسجل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا من رسل هذا الحبيب أبا وزره وله وزاره عما بمرمته واشرف جهته أولادنا ووالدينا وعلى قتلنا ووالدينا لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وعلم راية الخبير في جميع الأرض منشورة وعلم الإسلام والإيمان بيدها معمورة معنى وصورة واشف اللهم كربة المكروبين واقضي إلينا المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العلاء بولاة الحق في جميع النواحي والأوطان والهم بتأييد عنك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي جعلنا يا ربي في العصر العسير جميع البلايا واجعلنا يا ربي في العصر العسير من جميع البلايا وفي الحزن المكين من الذنوب والخطايا وألمنا في العمل بطاعتك وسلم في خدمتك وقائمين إذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحمود لجسام الأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الله نظرة الأئمة المجتهدين والمقلدين من العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية والمحققين وأولياء الكون أجمعين وخصوصا شيخنا فرض رحمه المكرم وصاحب المولد وأبينا أمور بن رستن وفاريدة بنت شهد وسمية بنت سكرة ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمين وذوي الحقوق علينا أجمعين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. ببركة شيخنا فرب رحمنا المكرم والحمد لله رب العالمين.